اللي عنده بنت، اللي عندك بنت، لا تزوجها بخيلا ولو كان يقوم الليل كله، ولو كان يصوم النهار كله، ولو كان سجدته طويلة، ولو كان بكاؤه أطول. البخيل يعاديه حتى بهائم الأرض، ولا يوجد للبخيل صاحب إلا نفسه. ترى البخيل ما يحب إلا نفسه في الحياة كلها. ولذلك إياك أن يكون زوجا لابنتك، فإنك تدخلها في النار قبل النار، ولا يزعل عليه أحد. فهذا حق، هذا من النصح للمسلمين. لأن بعض الناس سأل عندما أراد أن يزوج عن دين الزوج وما سأل عن خلقه. والحبيب يقول: من أتاكم ترضون دينه وخلقه. الدين ترى يمكن مطوع 180 درجة جميل، لكن خلقه لئيم. ازيكم؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يوم جديد وفيديو جديد. وفيديو النهاردة بيتكلم عن ايه؟ فيديو النهاردة بيتكلم عن الزوج البخيل اللي مجننك ومنشف ريقك من قلة الفلوس. يا اختي يا حبيبتي، اتجوزتيه ليه؟ مش كان في خطوبة قبل الجواز؟ ما اكتشفتيش انه بخيل؟ مفيش موقف حصل معاكي تعرفي انه جلدة ومعفن؟ ولا انت كنت عاوزة تتجوزي وخلاص؟ اهو جه فوق دماغ حضرتك. اشربي بقى، عمره ما هيتغير لو حتى وقفت على راسك. اتقبلي عيشتك بقى عشان خاطر ولادك. هتعملي ايه؟ مش هيتغير. لو قلتلك من هنا لحد ما تموتي مش هيتغير. البخيل عمره ما هيبقى كريم ابدا. البخيل مش بيتغير، طبعه صعب. البخيل ده جحيم بالنسبة لحضرتك. البخيل عمره ما بيتصلح، تلفان وعدمان. فريحي أعصابك ودماغك. البخيل بخيل في كل شيء، في ماله، في مشاعره، في عواطفه، في الكلمة الحلوة اللي هيقولها لحضرتك. البخيل عنيد، مش بيدي مراته فلوس عشان يقعد مسيطر عليها وكاسر عينيها. البخيل ده صدقيني ملوش حل، هو نظام واتأقلم عليه. البخيل ده إنسان مريض بجمع المال وحبه، وللأسف ملهوش علاج. وفي رجالة ميسورة الحال لكن ما بتصرفش جنيه وتقولك أنا حريص على القرش. رجالة بتتدلع، يعني يا عم الحاج مين هيصرف عليا أنا والعيال؟ نروح نشحت يعني. البخيل ده بيعيش عيشة الفقراء وبيتحاسب حساب الأغنياء. البخيل أول ما بتطلبي منه فلوس بيجيله هبوط فوري، تحس إن هيبوس إيدك ويقولك أمانة عليكي متطلبيش حاجة. تحس إن روحه بتطلع، هقولك خدي من وراه اللي يكفيكي انت وولادك. ومش حرام صدقيني، انت بتصرفي على نفسك انت وعيالك. هتقولي لي حرام، هقولك خلاص موتي انت وولادك من قلة الحاجة. فالحقي نفسك يا حبيبتي قبل السنين ما تاكلك وتلاقي نفسك مريضة وهزيلة من قلة الحاجة. هتقولي لي هصبر وأكمل حياتي عشان خاطر أولادي. هقولك طيب يا ست الكل، فكري شوية، فكري تعملي دخل ليكي انت وأولادك. اعتمدي على نفسك، اعملي أي مشروع صغير. إن كنت بتعرفي تخيطي استلفي حق الماكينة وهاتيها. وسددي من الخير اللي حضرتك هتكسبيه من وراها. وإن كنت بتعرفي تطرزي أو بتشغلي خيوط، اعملي شنط، اعملي بكات، اعملي وبيعي للناس اللي حواليك، لأهلك، لجيرانك. صدقيني ربنا أكيد هيفتح ليكي كل البيبان، بس حضرتك اسعي وتوكلي على ربنا، وربنا معاكي. وزي ما بيقول ربنا اسعى يا عبد وانا اسعى معاك. وفي نهاية الفيديو هقولك اصبري على جوزك، لا تكسبيه يا هتورثيه. ومع السلامة.